مرحبا بكم في الحلقة السابعة حلقات لا فولتامبيرومتري إلى بولاروغرافي واللي غنخدمو فيها لو دوزيام اكزرسيس دابليكاسيون. Deuxième exercice qu'on va travailler هو هذا. كما كتشوفوا c'est un extrait de l'examen ديال العام الفايت ديال لا سيسيون نورمال. وغنخدموا deuxième exercice واللي هو méthode électrochimique de séparation. دونك هاد لي نونسي ديال l'exercice ولا هاد l'examen كامل غتلقاوه اسفل الفيديو. غنحط الرابط اللي باغي تيليشارجيه. نبداو على بركة الله بلا بروميير exercice ولا بلا بروميير question. Quelle est l'importance du barbotage de diazote? Donc عطانا un polarogramme ديال واحد la solution de x ino 3 2 avec x c'est un métal وقال لك في la première question quelle est l'importance du barbotage par l'azote. L'importance ديال الباربوتاج par l'azote ديجا شفناها في الحلقات الفايتين يعني وديطيناها مزيان. دونك نقدروا نكتبوا ديريكتومون pour éliminer l'oxygène dissous dans la solution وخاصك مازال ديفلوبي ليه لا ريبونس. ما تكتبش غير هكايا، كتب بان لوكسيجين سو ريدوي فاسيلمون وكيعطينا دو فاغ وكتب ليه لي رياكسيون ديال الريدكسيون ديال لوكسيجين. La deuxième question, Galek justifie l'utilisation d'IL KNO3 de la concentration d'IL 10 puissance moins 1 mol par litre. KNO3 c'est un électrolyte support. Donc on dit donc le rôle de l'électrolyte support. Donc c'est pas la peine de هادشي ولكن تقدر تكتب tout simplement بان KNO3 c'est un électrolyte support. Il permet de supprimer ou de rendre la migration des ions dans la solution sous l'effet d'un champ électrique négligeable et ainsi de suite. La question C, s'agit-il d'un processus électrochimique rapide ou lent? Un petit rappel sur un système électrochimique rapide ou lent. Déjà, je te rappelle l'électrochimie. Donc, un système rapide qui est comme ça, donc là directement ça. Alors qu'un système lent qui est donc tel donc il y a un palier, un petit palier là. Et donc, il a قارنا donc جوج ديال les figures مع la figure اللي عندنا ولا هذا البولاروغرام اللي عندنا. Donc, كنستنتجوا directement باللي عندنا un processus rapide. Après Gallic a tenu la réaction correspondante à cette vague là. أول حاجة باش نديتيرمينيو اش من رياكسيون عندنا كنشوفوا لو كورون واش بوزيتيف ولا نيجاتيف. ديجا قلتها لكم الا كان لو كورون بوزيتيف كنقولوا عندنا اوكسيداسيون، الا كان لو كورون نيجاتيف كنقولوا عندنا ريدكسيون. دونك هاد لا فاك هادي كاينه في دي فالور ديال لو كورون نيجاتيف، دونك عندنا ريدكسيون. دونك بعدا لا رياكسيون خصني نكتبها بهاد لا فورم هذا. دونك اوكس بلس ان الكترون غتعطيني الريد. الحاجه الثانيه هاد اكس انو 3 2 الا حطيتو في لا سوليسيون اش غيعطيني اكس وغيعطيني انو 3. هاد انو 3 لا شارج ديالو شنو هي؟ انو 3 موان مع هذيك جوج اللي كاينه هنايا، دونك غتكون جوج انو 3 موان. دونك شنو هي لا شارج ديال هاد اكس؟ غتكون اكس 2 بلس. باش 2 بلس مع 2 موان يمشيو باش نحصلوا على ولا باش يكون نوتر. دونك اكس 2 بلس و 2 انو 3 موان. دونك شكون في نظركم اللي غيت اوكسيدا؟ واش هذا ولا هذا؟ باين بلي غيكون اكس 2 بلس. وديجا قال لك اون اوتر انفورماسيون، قال لك بان اكس سي ان ميتال. كتعرفوا بان ساهلين انهم يتغيدواو وساهلين انهم يتوكسيداو. دونك غنكتب هنايا اكس دونك 2 بلس اللي عندي بلس شحال من الكترون باش نحصل على اكس. دونك هي بلس 2 الكترون. دونك هذه هي لا رياكسيون كوريسبوندونت ا سيت فاغ لا. La deuxième question عطات un deuxième figure ديال un mélange de x2 plus et y2 plus. وقال لك في la première question identifier les réactions électrochimiques correspondantes لهاد لي فاغ. اول حاجه واش رياكسيون دوكسيداسيون ولا رياكسيون دو ريدكسيون؟ كما كنشوفوا لي فالور ديال لو كورون سون نيجاتيف، دونك هاد لي دو فاغ سون دو رياكسيون دو ريدكسيون. مزيان، دونك عندي جوج ديال لي رياكسيون دو ريدكسيون بمعنى غيكون اوكس بلس ان الكترون يعطيني الريد. ديجا دونك الا عقلتو على لا فيغور 1 هو هذا، لان الا قارنتو لي فالور دو بوتونسييل اي لي فالور دو كورون فاش حصلنا على هذه راه بحال هذاك لا فيغور الاول. دونك هاد لا بروميير دونك فاغ راه سوني كو ديك لا رياكسيون اللي درنا قبيله اكس 2 بلس 2 الكترون غتعطيك دونك اكس. علاش؟ لان كما قلت لكم الا قارنتو لي فالور ديال لي بوتونسييل و لي فالور ديال لو كورون فاش حصلنا عليها في لا بروميير فيغور وفي هاد لا فيغور غتلقاهم بحال. دونك غتكون لا ريدكسيون ديال اكس 2 بلس. Deuxième vague, donc je ne vais pas la solution, il y a y2 plus, donc c'est la réduction de y2 plus, donc plus 2 électrons attaquent y, donc les deux réactions correspondantes à ces deux vagues. La deuxième question, quelle est le potentiel de demi-vague de le métal X ou
قلنا بان هذه هي لا فاغ ديال لو ميتال اكس. دونك شنو هو البوتونسيال ديال الدومي فاغ؟ ديجا قلنا بان لو بوتونسيال ديال الدومي فاغ كنحسبوا عليه لوغسك اي كتساوي اي ليميت على جوج. دونك هذه هي لا فاغ، دونك اي ليميت هي هذه، دونك غنقسمها على جوج غتعطيني شي بوان هنا. ولا باش نرسمها مزيان غنرسم واحد المماس على هذا المستقيم، غنرسم واحد المماس على هذا المستقيم، غنرسم واحد المستقيم متعامد معاهم بجوج ياك. ابخي غنرسم واحد المستقيم متوازي مع الجوج، وهكايا غنحصل على النقطه بالضبط. يسوفي انا نسقطها على هذا لاكس ديال لي بوتونسيال، وانا غنخرج دونك لو بوتونسيال ديال الدومي فاك ديالي. دونك تقريبا غتجي فشي بلاصه هنايا، دونك لان الدومي فاك كيكون ليميت على جوج غتجي تقريبا هنايا، دونك غتسقطها تعطيك شي بوان هنايا. وتقريبا غتلقاو بانه اندومي هي موان 0.95. كاين اللي غيلقى دونك 0.96، كاين اللي غيلقى 94. المهم في هذا لونطوراج. La troisième partie de cet exercice, c'est de l'électrolyse, يعني ماشي لا بولاروغرافي ولا لا فولتامبيرومتري. قال لك عندك واحد الميلونج ديال اكس دو بلس يكريك دو بلس، بغيتي تاليميني يكريك، يبقى لك غير لو ميتال اكس. دونك لا بروميير كيستيون في هاد لا بارتي هادي، دونك قال لك اش من بوتونسيال خاصني نابليكي باش ما يديبوزاش عندي كو دونك يكريك. بمعنى اخر اشنا هو البوتونسيال اللي خاصني نابليكي باش تكون عندي غير هاد لا رياكسيون، باش يديبوزا عندي غير ايكغيك، يعني باش غير ايكغيك دو بلس تحول ايكغيك يعني اكس. دونك هاد لا فاغ هادي ديال اكس ما تبانش، يكون عندي غير هاد لا رياكسيون ديال ايكغيك. تو سامبلومون في الاول باش حصلنا على هاد البولاروغرام كيفاش درنا؟ بدينا من لي بوتونسيال 0 موان 0.2 هكايا حتى دونك حتى حصلنا على هاد البولاروغرام. دونك لا ميم شوز غنجي لموان 0.2 غنابليكي البوتونسيال هنايا مازال ما طرح حتى رياكسيون، موان 0.4 حتى رياكسيون. في موان 0.5 غتبدا هاد لافاك تبان، بمعنى غتبقى شنو هي هاد لافاك ديال ديال ايكغيك. دونك في موان 0.5 يلاه ايكغيك دو بلس غتبدا لا ريدكسيون ديالو، زيد زيد في موان 0.6 يعني الا ابليكيت موان 0.6 موان 0.6 يلا غتسالي لا ريدكسيون ديال ايكغيك دو بلس. مزيان الا كملت في البوتونسيال وابليكيت موان 0.8 غنوصل يعني غتبدا عاوتاني اكس. دونك اشنا هو البوتونسيال فاش خاصني نوقف؟ خاصني نوقف في موان 0.6 هنايا، خاصني نوقف هنايا لان هنايا صافي اكس دو ايكغيك راه سالات لا رياكسيون ديالها، وهنايا غتبدا لا رياكسيون دو اكس. دونك بما انني بغيت غير ايكغيك غنوقف هنايا، ما غندوزش لموان 0.7 وموان 0.8 انسي دو سويت. دونك لو بوتونسيال فاش خاصني نوقف هو موان 0.6 فولت. لا كيستيون بي في لا ترويزيام بارتي قال لك اعطيني لو بروفيل ديال اي اون فونكسيون دو طون، بمعنى كيفاش كتفاريا ولا كيفاش كيتفاريا لو كورون اون فونكسيون دو طون durant l'électrolyse. Donc في l'électrolyse donc هاد اكس كتعرف بان هاد لو كورون il est proportionnel donc à la concentration ديال هذاك ليليمون اللي كيديبوزا في هاد لوكا هادي. دونك شكون اللي كيديبوزا ايكغيك، دونك لا رياكسيون ديكغيك اللي كطرا. دونك اي لو كورون il est proportionnel à la concentration ديال y دو بلس اللي عندك في لا سوليسيون. بمعنى كل ما يعني لا كونسونطراسيون ديال y دو بلس، هاد لا كونسونطراسيون ديال y دو بلس بعدا في لا سوليسيون كيفاش دايره، واش كتطلع ولا كتنزل؟ تو سامبلومون كتنزل. علاش؟ لان y دو بلس كيتغياجا كوم رياكتيف، يعني كيتحول y. دونك لا كونسونطراسيون ديالو كتنقص، بمعنى الا كانت لا كونسونطراسيون ديالو غتنقص تو سامبلومون هاد لو كورون حتى هو غينقص، لانهم سون بروبورسيونيل بمعنى على علاقه مباشره. دونك هذا غينقص هذا غينقص، تو سامبلومون نقدروا نقولوا بان اي il diminue en fonction du temps. ابخي قال لك امتى غنعتبروا بان الالكتروليز تسالى؟ امتى غنعتبروا بان الالكتروليز تسالى؟ تو سامبلومون الا تسالى لا كونسونطراسيون ديال y دو بلس في لا سوليسيون، يعني الا تسالى y دو بلس في لا سوليسيون. وبما ان قلنا بلي ان هاد لو كورون il est proportionnel à y دو بلس، بمعنى الا تسالات y دو بلس في لا سوليسيون اي elle va tendre vers quoi؟ غتمشي لاش؟ اي غتمشي للزيرو. دونك غنقولوا بان هاد الالكتروليز غيتسالى lorsque le courant il tend vers 0. La dernière question قال لك déterminer la quantité ديال x اللي هو زدن اللي ريكوبيرنا في الاخر. غنستعملوا واحد العلاقه معروفه في الالكتروليز واللي هي Q كتساوي النومبر دو مول ديليكترون فوا الفاراداي كتساوي E فوا دلتا تي. وعطانا كوم دوني E كتساوي 1.45 دلتا تي والفاراداي. دونك غنخرجوا من هاد ليكواسيون غنخرجوا منها لو نومبر دو مول ديال الالكترون. ابليكاسيون ديريكت ديال ديك العلاقه النومبر دو مول ديليكترون كتساوي اي دلتا تي على اف. دلتا تي ضربتها في 60 باش نحولها دونك للسكوند. ابخي لقيت بان النومبر دو مول ديليكترون كيساوي 0.35 16 مول.
Après, donc نقدروا maintenant نخرجوا le nombre de moles ديال Zn à partir de la réaction de réduction ديال Zn de plus. Donc à partir de la réaction نقدروا نكتبوا بان le nombre de moles ديال l'électron على le coefficient stéchiométrique. Le nombre de moles ديال l'électron على le coefficient stéchiométrique ديالو كيساوي le nombre de moles ديال Zn على le coefficient stéchiométrique ديال Zn اللي هو 1. هنايا غنخرج le nombre de moles ديال Zn. وهكا الا حسبت لو نومبر دو مول دو زد ان، دونك نقدر نخرج لا ماس ديال زد ان اولا لا كونتيتي ديال زد ان. ان كتساوي ام ديال زد ان على لا ماس مولير، دونك لا ماس ديال زد ان كتساوي لو نومبر دو مول ديال زد ان فوا لا ماس مولير ديال زد ان، واللي غتلقاوها كتساوي 11.43 غرام. دونك كنتمنى انكم فهمتوا شويه من لو كور اللي درنا على لا فولتامبيرومتري لا بولاروغرافي اي لي دوز اكزرسيس دابليكاسيون اللي خدمنا. دونك كنتمنى لكم التوفيق والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.